عزيز، اليوم الاول في رمضان، كيفاش لقيتوا الاقبال ديال السمك انتم على مدينة خريبكه في هذا المكان هذا؟ معروفين كتبيعوا واحد السمك يعني جيد وكما كنقولوا شي حاجة مزيانه. مرحبا بكم، عواشر مبروكه لجميع المتتبعين والصفحة ديال السيمو اوسيكا، ياك هي هذه. عواشر مبروكه للجميع. بالنسبة لليوم اول ديال رمضان، صرنا مشاكل مع بعض الباعة الجائلين وبعض السيارات متطفلين على الميدان اللي جاونا وحطوا بعض الصنادق ومشاو، خسروا ال marché وهرسوا لنا ال marché، ما بقى لا بيع وشرا لا والو. اما الاقبال كان قليل شويه، فهمت؟ لذلك كنطلبوا من الناس. يعني كيفاش لقيتوا الناس اليوم جاوا اليوم؟ السلام عليكم. لا، شويه، داخل واحد 65% ديال الزبناء. ديالاش؟ 65% ديال الناس خريبكه. فينا هو. هذا راه صديقي و client ديالي وحبيب ديالكم، حبيب ديالكم. مالو وما لا ما مالوش الله. اش كيصوروا؟ اليوم الاول ديال ال marché، اليوم ال marché، اليوم الاول ديال ما ال marché. دارش السمع هذاك هاد 50. اليوم الاول ديال ال marché. يصير عندهم الاخر باش يحيدوهم، الاخر يصوبوهم الطبيعة. سي محمد. عادش. كملوا. 10 10. انا غنكملوا نحيدوا معاه، قادر معاه باش. واش غتصوبهم؟ اش خاص؟ تصوب 3 ساعات الصباح، هذيك هادشي اللي كان الاخرين. خلي شي. غير سالي وسالي. اش خاصك اقول؟ الاخرين شي 5 كاين عاطيك التليفون لا؟ شكون؟ الاخرين عاد طالع. كمل مع الناس، خلينا نمشي واقف. لا. كمل مع خويا. واش هاد الخمسة فين على الصباح؟ عاد لي تا واحد. دار معاكم خمسة ولا ستة، قال لك شي حيدوهم. شكون؟ غير صدقوا صدقوا. اخويا. ما عرفتش اش انت، خلي بلاتي. خلي اسمع عندي اخويا. عبد القادر، عبد القادر. شكون عبد القادر؟ الجار. مالو؟ قال لك شي الصباح هذاك انت مسولي. لا، ما كاينش مصادي تاع عبد القادر تا واحد. واش عيط لك؟ لا والو. رجعت الصباح كتحيدهم، الله يحفظك الله يحفظك. اختي مرحبا. وتهضر معايا انت شي ما عندي العيالات. عبد القادر لا تا واحد اصاحبي. ما عرفتش يديرهم هما الاخرين. ما عرفت شكون هو عبد القادر. مع الستة قال لي سير عندهم باش يصاوبوا الفقاهم محطوطين. ما عندي حتى حاجة دابا ما عندنا ما خصني. ولا وا 300 ما عيط لي العبد، اختي سيري 300 ما عيط. تشي العيالات وتحليتي. انت اش من عيالتك كندوي معاك انت؟ شو هضر معايا؟ وما بقى لي لا عبد القادر لا والو، بلاتي شوف فيا، شوف فيا. واختي راه كنهضر معنا الاول. شوف فيا، شوف فيا، وشوف فيا انت، وانت شوف فيا. تهزي عليا. واش تريد؟ شوية. واش تريد؟ راه رمضان. واه. شوية مريض ياك، نشرب الدواء علاش؟ ما عيط لي لا. نشربوا في بلاصة اخرى، خلينا نبقى نتغداو. اخويا. تقدم انا حابسك. اش بغيتي؟ السيد انت ما كطار من المقله كطرد مال اختي. شاد خمسة فين على الصباح، الله يرحم لك الوالدين، ديرهم عند عبد القادر، راه قال لي سير عند عبد القادر موجودين. شنو هما هادو؟ ما عرفتش اش كتقول اصاحبي، والله ما عرفت شنو هما 5 ديال الصباح. وعبد القادر من واش عيط لك؟ ما عاد لي لا عبد القادر الشهر لا والو. السلام عليكم خويا، خلينا نكملوا. ما عاد لي لا عبد القادر لا والو. وين معاك اصاحبي؟ صعب صعب، حنا راه بغينا نخدموا نشوفوا مع. بلاتي انت سمعتي يا خويا، الله لا يرحمك. الفرية، لا الفرية. خلصين خدامه صاحبي، شنو السلعة؟ شحال بغيتي زيد؟ شحال؟ على خير. شحال بغيتي؟ شحال بغيتي انت؟ شحال؟ قول لي شحال. اش من عندو هذا؟ هذا عندهم نمره 48. خلي يسبق الدريه، الله يرحمك، تفضلي اختي، تفضلي، بغينا نصور. صافي خذي ما تاخذي، خذي صافي بلا حضرتك، لا تنهضروا معاك. صافي. صافي. صافي صافي. لا راه مسخرين خاصنا عبد القادر. شوف السخره، شوف السخره ديال عبد القادر، ما عنديش، ما عنديش، ما عنديش سخره. دابا شنو تسطى ولا نعم؟ ما عندي لا سخره لا والو. واش ما عيطش لك؟ لا صافي ما قال لي معيش. سير عند تياماني. ما عندي حتى حاجة. تياماني، هذا هو التياماني، هذا المحل ديالو. ولا تياماني. الله يرحم لك الوالدين اصاحبي، اجي حدايا، اجي. راه غنزيد غنطيح، نتوما مالكم كاع مرمضين عليا انا. شنو حوت عندك؟ شنو هو الحوت ديالك؟ شي الكاميرا لا لا لا، راه لا عادي عادي، راه روبورتاج هذا خفيف، راه عادي عادي. ماشي وقت القضية دابا. لا بغينا نسولوا على السوق شنو كاين اليوم اليوم ديالنا، عادي جدا، السيد راه معروف هذا هنا في خريبكه. هاري كبير اختي. صافي اختي، صافي صافي. قول له، قول له أخو. صافي خذي خذي، صافي صافي، الله يرحم الوالدين، عسكتي. كيفاش لا ما غاديش نسكت؟ سير اخو عزيز. اول نهار في رمضان راه كتشوفوا الاخوان الفوضى، سوء تفاهم، سوء تقدير بين واحد الشكليين من واحد الشباب. مرحبا خويا، السخره ديالك ما جابهاش ليا هاد السيد باش حيد ليا من هنا. وانت كتكركر وانا عاد وكتضحك. وانت ما تضحكش يا صاحبي، راه عجبك داير الحال. عجبك الكيلو، رانا صوتولك ودي مرحبا. سالي بعاد. لا انت الاولى خوني باش نبغى نهضر اختي واحد شوية الله يحفظك. وما عندناش السخونه شحال ديالو. الساعة؟ شحال الساعة؟ صافي اختي. قال لي سير مع 5:30 تلقى عنده السلعة. لا باقي ما كاينش هذاك الشيء. عاد تياماني تياماني. مرحبا اخو. اختي شوف شي واحد، شوف شوف. شوفي شوفي. محمد منو ليها صاحبي؟ ودابا هذا خربقنا وهذا. اش بغيتي؟ خذها. ها كي وتتقدى شي ما ما عندكش فلوس هاك نخلصوا عليك. خلص خلص انا خلص عليا انا. خويا الله يحفظك. خويا واش كتعرف هاد السيد؟ واش كتعرف هاد السيد؟ قول لي ها هو. شي كتكركر ما عرفتش شنو كتقول. قول لي شنو الصاحب، ما عرفتش اش بغيتي. واش شي واحد مسخن السخره ما كايناش الصاحب. واش صوبتيني السلعة ولا باقي؟ ما عندنا لا سلعه لا والو، يا ما مالك. حتى واحد. ها؟ اختي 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 اختي، كيلو ديال الميرنا اختي ديالك هاو. اختي ما عنديش الميرنا، خليني اختي كاينش ميرنا. شنو نضرب لك؟ ما دارش معاك الله يسلمك. واش محمد قول اش خاص قول. مرحبا، اطلق ال live اطلق ال live. تحياتي، اطلق ال live خلينا نهضروا مع الناس. اطلق خلينا نهضروا مع الناس. واش بغات هادي؟ أوه، المسكينة كاع. سير سخت. عندهم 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 عندهم. انت ابو عزيز انت. قولبك ولا ما قولبك؟ كاميرا خفيه السي عزيز. عزيز. وكاين عزيز، وكاين درت، وكيسمح لي ماشي كاميرا، ولكن اسمع. اول تحية برافو. تحية. لا خوك ما تعصبش، لا خوك ماشي ما تعصبش ما والو، ياك مشيت بخير. سي عزيز شنو الاحساس ديالك؟ التورية راه معانا. لا مرحبا. انا تعال عبد الصاد، هذا خطير. دابا هذا المشكل اللي كاين دابا، هذا تيعرف توفيق ماشي تقولبت، هذا تيعرف وتيريح عندك في القهوة. كيف يعقل السيد ولا بحال مضروب في راسو مسطي فهمت، تيقول لي شحال السخره. هذه تا هي، هذه الاخت تا هي وصلت، هذه تا هي تقول خذي الميرنا ديالك ما بغاش. وعلى اللقطة تنقول كيفاش الفيديو مطلوب. نقول شي كلمة. تحية للجمهور، عواشر مباركة سي توفيق والاخوان، ومرحبا بالجميع، وكنتمناو من الشهر مبارك تدخل عليكم بالصحة والسلامة، وسمحوا لينا لا خطات قلت شي كلمة ولا شي حاجة. المهم انا ما نفعلش رغم ذلك. قول هذا.